يعني كلكم تذكروها. لا ما نزل للولايه تكرمون عنده دابه راكب هو وابنه على الدابه. فاطم القهوه ناس قاعده شوف هذا الكلب ابن الكلب ما يخاف الله اثنين راكبين هو وابنه على الدابه. نزل هو وخلى ابنه على الدابه. مشى شويه جماعه راح هذا عاقله مخبص وهذا سحور راكب على الدابه وذاك يمشي وراه. سوى الدوره خلى ابنه يصعد وهو قام يمشي. والله شنو هذا؟ شنو العقليه هذه؟ ساعة خطيه يتعب وهذا عافوا الدابه تمشي وحدها. هذا مخبط. يعني واحد يخلي الدابه تمشي ادري الحكومه احتارت يعني ما تحكي ويا الدكتور على عدنان. ليش ما بضبطوا الشارع؟ ليش ما سويتوا فلكه؟ ليش ما ادري الناس ليش يعني من هذا تسوي جسر يعني شو تسوي؟ من تفوت الدوله؟ فاهم؟ ما ادري شلون يعني هذا تريد احنا نريد من الدوله تبني ابني بالهواء شلون تبني هذا تسوي مسافير يخلوه للزبون ويمشون شلون يا دكتور شنو هي الحلول البديله هاي الحلول هاي الحله مالتك وانت صرت مهندس وروح قول لهم يا بنفذوا هذا المشروع تعال بطريقه نفذه مين يسوي هاي المشكله يلا حلوها يعني اعتقد على كل حال شكرا لكل من تداخل وشكرا لكل من ابدى رايه. الحقيقه الاستاذ سالم المعموري يعني غني عن التعريف واستطاع ان يثبت خلال هذه الفتره وبالتحديد بعد سقوط صنم الدكتاتوريه استطاع ان يثبت انه ابن مدينه ومنتسب في كل المحافل الادبيه والثقافيه والرياضيه والاعلاميه. تجده في كل مكان، تجده في بابل، تجده في غرفه التجاره، تجده في اتحاد الصناعات. حقيقه انا عرفت عن كذب بس ما شفت عنده عدو وكل الناس يعتبرهم يعني اخوان يعتبرهم اصدقاء كلهم يعتبرهم دعم له وهو دعم للاخرين. الحقيقه يعني اشوف انه هذا الرجل يستحق اكثر من ان يكرم في مجلسنا لانه يعني باذل كل ما وسعه كل جهده من اجل خير الناس ومن اجل حب الناس. يناقش ويناقش بعلميه، يطرح مساله ما يطرحها اعتباطا ولا يذب الحبل على الغارب وانما يدخل في صلب الموضوع مباشره. يعني كان القرار الحقيقه اللي اتخذه الحاج مالك وابو ابراهيم حيدر المحروس ان شاء الله محروسين باذن الله. القرار تكريمه يعني ما كان اعتباطا اختيار موفق. فشكرا للحاج مالك عبد الاخوه وشكرا لابو ابراهيم حيدر الحاج مالك عبد الاخوه لهذا التكريم وشكرا لكل من يدعم الاستاذ سالم المعموري. هناك هدايا مقدمه بدءا من السيد حسام الشلاع يعني يعتبر الاب الراعي لكل المجالس والاخ الكبير والصديق وابن المدينه وصاحب المجلس. الهديه تقدم الاولى من السيد حسام الشلاع الى ابو علي الجميل. محمد الهدية الثانية من صاحب المجلس الأستاذ قاسم المطيري صاحب مجلس المطيري الذي يعقد مرتين في الشهر في كل ثلاثاء بس هو علس علينا هاي الثلاثاء راح يحكينا يروح اليوم. هذا المعون يمثل العطاء شوية زردومي شوية. نعم يمثل العطاء. فالاخ سالم يعني انا تعرفت عليه من قبل بالمجلس مع الحاج مالك وكانما انا كنت اعرفه قبل 20 30 سنه. فرجل يحب الحياه، يحب الورد، يحب الجمال، فمتفتح، بيحب الخير. فاتمنى لك التوفيق. شكرا ابو زهراء. الهديه الاخرى من الحاج مالك عبد الاخوه الخفاجي. باقه ورد من الورد الى الورد. من الورد الى الورد. واخيرا وليس اخرا من حيدر مالك عبد الاخوه.
أبو إبراهيم الجميل. وهدية متواضعة جدا جدا إلى أبو علي. هذا الديت من الأبوذية. أقول له أبو علي، أقول له عسى كل من يحب الطيب سالم، عسى كل من يحب الطيب سالم، اللي يمد ايده إلك بالخير سلم، سالم أخلاق وثقافة وعلم، سالم معمور وفخر حلته السئية. بسم الله الرحمن الرحيم. حقيقة في هذه الليلة الجميلة أنا عاجز عن الثناء والتقدير والشكر لكل إخوتي، وأذكر بالتفصيل الراعي الحاج مالك والأخ صديقي العزيز ملك تسامح الحاج السيد حسام الشلاق والأخوة الأعزاء جميعا. بصراحة أنا جيت للحلة بتاعت في قبل التغيير بلحظات، يعني أعرف هذه الشخصيات الحلة بس ما أعرف عن كتب، يعني مو عن قرب أبدا. أول جلسة لي في 22/4/2009 في بيت الحاج مالك، بديت أتعرف على الشخصيات الحلية الجميلة. فالحاج مالك أضاف لي الاهتمام بالذوق والفن والجمال. سيد حسام أضاف لنا لغة التسامح والحب لجميع الناس. السيد أضاف لنا الشعر والكلمات الرقيقة. الأخ أبو زهراء الطيبة والتفاؤل. الأخ أبو إبراهيم ملك الوفاء. الدكتور بدر أضاف لنا هذه الموسوعة العظيمة من هذا الرقي التاريخي للحلة. الدكتور سعد الحداد. الأخوة جميعا. الدكتور عمر طلباني أضاف لنا علوم القرآن. الدكتور عدنان أضاف لنا الأشياء الكثيرة. الإخوان من حبيبتي الشاعر انوار الراقي. الحاج كاظم أضاف لنا المشاكسة المتكاملة. بصراحة هذا المجلس فعلا هو المدرسة الكبيرة، يعني تسمع أنت اليوم شعر وأدب وذوق وفن وجمال، إضافة لاهتمامات الكثيرة هذه، حبي للمرأة هذا المخلوق الراقي، وحبي الكبير للزهور والتمتع. بصراحة هذه الليلة ستكون في ذاكرتي دائما. أتمنى الموفقية للجميع، وأتمنى لكل محبي الفن والذوق والجمال والأدب الاستمرار في هذه الحياة، وأدعو الجميع إلى الابتسامة الدائمة والتفاؤل. الخير القادم في عراقنا الجميل، وشكرا جزيلا لكل الأحبة والأصدقاء. نزولا عند رغبة الشيخ حيدر السلطاني، أراد أن كانت كلمات بحق أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام من قبل أعمى، هذا الضرير اللي اسمه ضرار بن عمرو، هذا إحدى عينيه في صفين والعين الأخرى في واقعة الجمل. فقالوا هذا أكيد اللي تطفى عينه اليمنى بصفين واليسرى بالجمل أكيد بعد ما يحب علي بن أبي طالب. فبالصدفة كان حاضر إلى مجلس معاوية بن أبي سفيان، ودخل إلى المجلس وبدأت قوده، فسأله قال له صرت علي بن أبي طالب، فإذا تسمحوا لي يعني نزولا عند رغبة الشيخ حيدر السلطاني. قال معاوية بن أبي سفيان لضرار بن عمرو: صف لي عليا. فقال: أو تعفيني؟ قال: لا أعفيك. قال: أما إذن ولا بد، فإنه والله كان بعيد المدى شديد القوى، يقول فصلا ويحكم عدلا، يتفجر العلم من جوانبه وتنطق الحكمة من نواحيه، يستوحش من الدنيا وزهرتها ويستأنس بالليل وظلمته. كان والله غزير العبرة طويل الفكرة، يقلب كفه ويخاطب نفسه، يعجبه من اللباس ما قصر ومن الطعام ما جشب. كان والله كأحدنا يجيبنا إذا سألناه، ويبتدئنا إذا أتيناه، ويلبينا إذا دعوناه. ونحن والله
مع تقربه لنا وقربه منا لا نكلمه هيبة ولا نبتديه لعظمته، فإن تبسم فعن مثل اللؤلؤ المظلوم، وكان يعظم أهل الدين ويحب المساكين، لا يطمع القوي في باطله ولا ييأس الضعيف من عدله. فأشهد بالله إن أتيته في بعض مواقفه وقد أرخى الليل سدوله وغارت نجومه، وقد مثل في محرابه قابضا على كريمته لحيته يتململ تململ السليم، السليم يعني اللي مدلوق حيه، يتململ تململ السليم ويبكي بكاء الحزين، فكأني الآن أسمعه وهو يقول: يا دنيا يا دنيا إلي تعرفت أو لي تشوقت، هيهات غري غيري قد أبنتك ثلاثا لا رجعة لي فيك، فعمرك قصير وعيشك حقير وخطرك كثير، من قلة الزاد ووحشة الطريق وبعد السفر. قال: فوقفت دموع معاوية ما تملكها عن لحيته وهو يمسحها بكفه، وقد اختنق القوم بالبكاء. فقال معاوية: رحم الله أبا حسن، كان والله كذلك، فكيف حزنك عليه يا ضرار؟ قال ضرار: حزني عليه حزن من ذبح وحيدها في حجرها، فلا ترقى عبرتها ولا تسكن حرتها. ثم غادر المجلس. ولأننا في محراب أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام، هناك قصيدة للشاعر المبدع الأستاذ ستار عبد الستار شعابك، وهي شعاع من البقيع، فليتفضل. يا الله. السلام عليكم أيها الحضور الكريم. قبل البدء من قراءة القصيدة لابد من أن أقول مبروك لكل من تكرم وبحق وبجدارة يستحق التكريم. القصيدة شعاع من البقيع. يا خير من وطأ الثرى، يا خير من وطأ الثرى في خطاكم هنا قسم، يا خير من وطأ الثرى بخطاكم، هل للملائك موطئ بثراكم؟ يدنا تلوح بالسلام عليكم، والشوق يركض بالخطى للقاكم، رغم البعاد عن البقيع فلم نجد نأيا لمن نذر النفوس فداكم، وبرغم ممن بالضلالة جندوا جند الظلام ليمنعوا مرآكم، حتى وإن عصفوا البقيع وتربه فالقلب يبصر أينه مثواكم، حتى وإن أزروا تراب قبوركم فلنشقنا عبق لطيب ذراكم، حتى وإن وضعوا جدارا حولكم يغدو شفيفا ما غدا لسواكم. يا آل بيت محمد ووصيه، يا آل بيت محمد ووصيه، صرح العقيدة لم يكن لولاكم، فلسان حالكم الحسين بقوله يوم الطفوف مقولة لعداكم: إن كان دين محمد لم يستقم إلا بقتلي بالسيوف، فهاكم تبع الأوائل في الفداء من عترة وكرام أنصار ومن والاكم، ولحكمة البار انتشار قبوركم، ولحكمة البار انتشار قبوركم،
في كل ناحية يشع سناكم، وكذا الدوارس في البقيع كأنها نجوم السماء مثلن في علياكم. نجم هي الإعلام عنكم في السماء، نجم هي الإعلام عنكم في السماء، أما دوارسكم فبذر نقاكم. زين العباد، زين العباد وجعفر والمجتبى، وعلوم باقرة تنتمي لضياكم. والحمزة الأسد الهصور، وأكتفي أسماءكم صفة لمن سماكم. وجواهر العلم التي لو تزدهي، وجواهر العلم التي لو تزدهي لكم الفخار ولم يكن لعداكم. هي كوثر للناهلين صفاؤه، أبد الزمان مخلد مجراكم. لكم الشجاعة والفصاحة والتقى، والعدل فيه مناكم وعلاكم. عشيت عيون الظلم عنكم، وكأن آذانا يصم نداكم. في الحلم لو سمحت لنا أيديكم التقبيل، أو تقبيل ردن رداكم. في الحلم لو سمحت لنا أيديكم التقبيل، أو تقبيل ردن رداكم. لا كالذين يقبلون تملقا ليد الخنا وتسابقوا لأذاكم. أوليس من ظلم الأئمة عنوة متملقا للبغي إذ جافاكم. عرف البغي ومن به من صفوة، يا من تنور دربنا بهداكم. والسلام عليكم. اليوم كنا بمكان كنت اتمنى الاستاذ اليوم محسن الجيلاوي موجود، بس ما جاي. سيد حسام هاي لك مولاي. اليوم كنا قاعدين في مكان واجوا اخواننا مهاوين قاموا يتحدثون بالشعر، فواحد من الهوسات للشيخ وواحد الموظف ابو خمره واحد اللي فبالصدفه كان محسن الجيلاوي قاعد. قال له بعد شو محسن؟ قال له الموظف قال لا محسن لا تكذبوا، لانه محسن يصوم بالحله ويروح بغداد يسكر. فاني هاي حقيقه لقطتها زين دول خليتها كتبتها هاي البيت والهوسه وطيتها للموال، قلت له هاي هوس فيها. فكنت اتمنى قاعد كتبت قلت محسن خوش محسن بن جواد من يركب مهرته تقول ابن شداد، يزاغل بالختن يزاغل بالختن، والزغل ما ينضاد، بالحله يصوم ويسكر ببغداد، ما تسكر بالحله شبيها. ومن محسن الجيلاوي الى المعروف والمنكر اجتماعيا والدكتور عماد الطلباني فليتفضل. اخوان طبعا هاي كل التسجيلات مالتكم قاعد انزلها على الفيسبوك على صفحه الحاج مالك، على صفحتي باسم الحاج مالك عبد الاخوه، يعني كل الدكتور عماد الطلباني، السيد محمد سناء الشلاء، ايهاب الشلاء، كل المتحدثين، الشيخ يحيى حيدر السلطاني، ابو علي حجي مالي، الدكتور عدنان، اي واحد